في هاد لا فيديو غنعطيكم واحد لي زاستيوس اللي غادي تستعملوهم في لو كونت ديالكم كومبيس فرونس ملي غتبغيو ديروا لا كرياسيون اللي غيعاونوا في لو دوسي ديالكم باش انه يكون مزيان. اش نديرو هاد المقطع ما كنعرفش شي اكسبيريونس شي سمحوا لي على لا حيت اول فيديو هذا ما كنعرفش نهضر. انا اصلا ما كنعرفش نهضر في الحياه العاديه. فراشو لنا راسنا في فيديو ديال كومبيس فرونس اللي جا هنايا كيدير فيديو هادي متفق معكم، ولكن انا غنحاول ندير واحد لا فيديو اللي غادي تجمع لي زيتاب كاملين ديال لا بروسيدور ديال كومبيس فرونس بالنسبه للناس اللي بغاو يجيو يقراو هنا في فرنسا. غندير لكم او ميم طون، يعني ماشي غادي تشوفوا غير سميتو، غنوريكم حتى في البيسي كيفاش كديروا، نعاود نديروا لي زيتاب وحده وحده باش شوفوا كومون سا سباس من ا حتى لزد. الوغ كيما وعدتكم دابا غادي ندخلوا للسيت ديال كومبيس فرونس بعجاله. كومبيس فرونس ماروك كندخلوا هنايا سيت، هنا كاينه كونيكسيون نورمالمون سيت سي. الو هنايا الا كان عندك ان كونت ما عندكش كدير جو مانسكري. هنايا كتختار المدينه اللي فيها انت، لا ماشي المدينه البلاد. اوكي هنايا كديروا اون ادريس الكترونيك داكوغ. هنا كتعاودوا لادريس نون دو فامي، هذا احنا المغاربه غالبا ما كيكونش عندنا. لو برينون، لو سكس، لا دات دو نيسونس. المهم هادشي راه ساهل، هادشي كامل ساهل. تيب دو بياس ديدونتيتي سوا باسبور سوا كارت ديدونتيتي. دات دو ليميت فاليديتي، هادشي كامل غتلقاو فيه زانفورماسيون في لو كونت ديالكم. واحد القضيه اللي ديجا عنده ان كونت قديم داكوغ و تنسى ليه المود باس ولا المهم كيجي هنايا مثلا فاش كيعاود يدخل مثلا هنايا سميتو النمره ديال لاكارت اللي هي هادي، فاش كيتدخل هذا كيقول لك راه ديجا كاين هاد لو كونت، فهمتي؟ الا كان عندكم هذا المشكل غتمشيو غير هنايا ما بين لي لتر ولي شيفر غديروا ان اسباس بحال هكا وغادي دوز، حيت هو ملي كيقلب كيبقى ديجا كاين هذاك لو كونت. الا ما خدماتش لكم هادي ديروا هكا واحد التيغي ما بين لي شيفر والاخرين. انا ندخل لو كونت ديالي باش نشوفوا كيفاش كيبان. باقي عقل عليه. الوغ يعني لو كونت ديالكم كيكون بحال هكا فاش يلا كتدخلوا ليه اول مره كتمشيو جو سوي كانديدا. هنايا عندكم 3 ديال لي زونغلي، جو سوي جو سيزي مون دوسيي ليسباس كونفيس فرونس l'établissement examen. المهم هادو مغاديش عليهم، هادو عليه هادي لا سيزي دوسي. اول حاجه عندنا هنايا جو سيزي مي زانفورماسيون بيرسونيل كتدخل. اوكي عندكم اول حاجه سيتياسيون بيرسونيل كتسميتو هنايا كتعمروا كاع المعلومات ديالكم، انا لادريس ميل وشي تصويره اللي عندكم، من بعد لي زانفورماسيون كامل ديالك ادريس هادشي نيميرو باسبور وكاع داكشي ديالكم، لي كوردوني ديالكم. مثلا هنايا لو ستاتيو بارتيكولير، مثلا هنايا لو ستاتيو بارتيكولير مثلا هنايا واش عندكم اون بورس ولا لا، كدير هنايا موديفاي. باغ اكزومبل ما عندي حتى شي بورس نورمالمون كدير هادي je suis dans aucun cas بحال هكا كتجي انغيستري. سينون اللي عنده اون بورس كيختارها وكيديرها داكوغ. ها هي الاولى دازت. ثاني حاجه مون باركور ديبلوم، هادي اهم حاجه في لو دوسي ديالكم وهي اللي غتاخذ لكم شويه ديال الوقت. المهم انا ما تخلعوش تبان لكم هادشي حيت انا قديم شويه، يعني حيت انا كنت خدام ودوزت بزاف ديال الحوايج، داكشي علاش عندي بزاف ديال لي زيتاب هنا. بون اول حاجه غنشوفوا هنايا عندنا اون اني ديتود سوبيريور، ان ديبلوم ديتود سوبيريور، باكو ايكيفالون اون اني دو ليسي. مثلا ناخذ لو كا ديالي من الاول، يعني اول حاجه غنختاروا اني دو ليسي. اوكي اني دو ليسي مثلا بروميير اني باك، يعني غادي نبداو الباركور ديالنا من السيزيام للفوق. بغيتو تبداو من السانكيام بداو، ولكن من السيزيام للفوق راه كافيه. فوالا كدير لا سبيسياليتي ديالك وكدير فين قريتي ولا دغيس وكلشي ولا موين. شوفوا لي موين النقاط وداكشي ما تدخلوا حتى حاجه فهادشي راه ما كيحتاجوهمش. من بعد كدير لي جوستيفيكاتيف اللي عندك، مثلا بور
السيزيام خاصكم لو ريلفي دو نوت ديال السيزيام. داكوغ نورمالمون راه كيكون واحد لو ريلفي بحال انا عندي واحد لو ريلفي فيه السانكيام والسيزيام بجوج مجموعين. المهم غير يكونوا واخا يكونوا بالعربي والفرونسي، المهم غير الفرونسي تكون في طامي هذاك لي لونغ. اوكي احنا دوزنا اني دو ليسي، ها هي منين اختاريتها باش تعرفوها، ها هي. من بعد غتمشيو بالترتيب، انا في 2011 درت هادشي. من بعد عاوتاني 2012 اختاريت بكالوريا و ايكيفالون. داكوغ اختاريتها الفوق، دخلت لي زانفورماسيون كاملين ولي جيستيفيكاتيف. غادي تحتاجوا الفاصل الاول ديال الباك والفاصل الثاني، راكم عارفين الباك عندنا دو الفاصل، الفاصل الاول الفاصل الثاني بلس لو ريلفي دو باك. راه عارفين نتوما عندنا داك لو ريلفي دو باك. وبالنسبه للناس اللي مازال يلاه كيدوزو الباك وداك الشيء، راه ما غاديش يدخلوا هاد الانفورماسيون هادي، وهادو حتى هما بيان سور حيت غتكون اون كور، مازال مش ندير جوج ديبلوم. داكور انا نورمالمون في لوكا ديالي غتشوفوا كاع اللي كاينين، حيت انا مثلا عندي هنايا الماستر يعني من السيزيام حتى الماستر. داكور غادي نمشيو دابا بروميير اني ديتود، ها هي ايتود سوبيريور. داكور باك بلس 1 لي زانفورماسيون فين قريتي هادي لي جوستيفيكاتيف. غديروا الرولفي ديال الاس 1 والاس 2. داكور اس 1 اس 2 غتمشيو عاوتاني ايتود سوبيريور انفورماتيك باك بلس 2 فين قريتي كدا كدا. لي جوستيف اس 3 اس 4 دوز. هنايا نورمالمون فاش كنديرو بروميير اني دوزيام كيولي عندنا ان ديبلوم، يعني غنختاروا ديبلوم ديتود سوبيريور 2. لي زانفورماسيون كاملين و جيستيفيكاتيف نورمالمون غير 2 لو ديبلوم. هادو اللي كيكونوا اون غرا بحال هكا راه كيكونوا دي ديبلوم، ماشي بحال هادوك العاديين بحال هكا. داكور كاينه واحد الحاجه اخرى عاوتاني كتسمى اوتر اكتيفيتي. اوتر اكتيفيتي شنو كدير فيها ان ستاج ولا شي ديبلوم اخر جبتيه ديال لي لونغ ولا اي حاجه كديرها في اوتر اكتيفيتي. مثلا انا هنايا درت ستاج وجيستيفيكاتيف لاتيستاسيون دو ستاج اللي تعطات. معليش واخا الفيديو غير طوال شويه، ولكن باش تعرفوا كاع لي زيتاب كاملين. دابا مشينا لإيتود سوبيريور عاوتاني باك بلس 3 لي زانفورماسيون وتلوف اس 5 و اس 6. انا حيت مجموعين عندي وحده داكشي علاش. من بعد باك بلس 3 كناخذ واحد الدبلوم اللي سميتو لا ليسونس، ها هو اونغا. يعني غنختاروا دبلوم ديتود سوبيريور لي زانفورماسيون جوستيفيكاتيف لا ليسونس اللي شدينا. من بعد اوت اكتيفيتي انا كنت درت واحد لو ستاج اخر، ها هو وهنايا درت جوستيفيكاتيف. من بعد باك بلس 4 غنديرو عاوتاني ايتود سوبيريور حيت ديجا درنا باك بلس 3. دابا باك بلس 4 فين قريتي جوستيفيكاتيف ما تديوش على هادشي. مهم نحطو لو ريلفي ديال الام 1 و اتيستاسيون دو ريوسيت اللي عندكم. داكور من بعد اكتيفيتي اوت اكتيفيتي انا هنا حيت خدمت طرافاي داكشي علاش درت اوت اكتيفيتي. جوستيفيكاتيف ديال البولو بالنسبه للناس اللي خدامين كيديروا اتيستاسيون دو طرافاي بروف بانك كنتي خدام. هنايا اوت اكتيفيتي كانوا عندي انا واحد لي سيرتيفيكا كنت دوزتهم ديال اي بي ام كنحطهم هنايا، و جوستيفيكاتيف هذيك السيرتيفيكا اللي تعطات. اوكي هنايا ماستر 2 كان عندي اون كور. داكور داكشي علاش ما فورنيتش اتيستاسيون دو ريوسيت. مي بالنسبه لداكشي اللي عندكم اون كور كتفورنيو واحد الحاجه اللي كتسمى اتيستاسيون سكولاريتي، كوم كوا راكم كتقراو في هذاك لاني. مثلا كتعطيهم هادي كوم كوا راه فوالا راني كنقرا الام 2. المهم ما تدوش على هادشي الاخر حيت هذا اوت اكتيفيتي هذا كنت خدام عاوتاني. وهنايا فاش درت الانسكريبسيون ديال الدلف ديال الدبلوم ديال الفرونسي حطيت لهم هنايا ديك البروف بانني خلصت الدبلوم وكنتسنى ندوزو. اكتيفيتي كنت واحد لي بروجي كنت درتهم في الانفورماتيك حطيتهم لهم هنايا. دابا هما لي فرونسي عزيز عليهم لي الوراق بزاف، انا عطيتهم اي حاجه عندي عطيتها لهم. وهنايا ننصحكم عاوتاني باود اكتيفيتي لي ليتر دو ريكومونداسيون. داكور لي ليتر ريكومونداسيون شدوهم من عند لي بروف اللي كتعرفوهم، قول لي عافاك انت تعطيه موديل وهو غير يقراه ويسني باش ما تكثرش عليه الخدمه. انا ديك الساعه كنت شديت ليتر ريكومونداسيون عند دي بروف وكنت شديت دي سيرتيف ديال الدومين ديال الانفورماتيك. المهم فيما كانت عندكم
ليتر ريكومونداسيون حطوها على الحكومه هنايا باش يولي الدوسي ديالكم شويه روبوست. هنايا كتحطوا لو سي في ديالكم الا بغيتو. انا حيت كان عندي السي في عامر داكشي علاش حطيتهم. بالنسبه للناس اللي يلاه في الباك ولا ما عمرهم داروا شي اكتيفيتي بروفيسيونيل ما بلا ما يديروها. هنايا مي كومبيتونس لينغويستيك هادي راه كتحط اوتوماتيكمون. هادي لو ديبلوم فرونسي اللي دوزتي. انا كنت دوزت الدالف بي 2 وهذا السكور اللي جبت سيغ 100. من بعد هما كيشدوا هادي كيحطوها لك هنايا هاد جوستيفيكاتيف بانك دوزتي ديال السوايع تقول لي بليس دو 1000 اور. وغادي يقول لك شحال وانت كتقرا فرونسي يقول لي 4 ans اي بليس. يقول لي لو نيفو اتان افونسي تلقى عليهم. اوكي كيجي هنايا بالنسبه للناس اللي ديجا جاو لفرنسا قبل داروا ان سيجور هنايا في فرنسا. يعني هنا كيقول لك مي سيجور اون فرانس. يعني الا بغيتي ديرهم. انا المهم كنت جيت لباري من بعد ستراسبور نونسي وكتبت لهم هنايا شنو درت. المهم بغيتو هادشي راه كامل خليو لي في لي كومونتير هادشي كامل نخليه لكم باش ما تدوخوش. بدلو غير شويه وصافي. من بعد غيقول لك اسكو تا ايتودي لونغلي غتقول ليه وي. الا عندك دي ديبلوم ديال لونغلي كما كانوا حطهم. ما عندكش ما تحطهمش. انا كانوا عندي شي 3 حطيتهم. هادو كنت دوزتهم. واحد دوزتو فاش كنت كنقرا وجوج دوزتهم فاش كنت خدام. داكور. سيرتو اللي غيجي يقرا هنا بلونغلي حيت كاينين اللي كيقراو بلونغلي من الاحسن يديروا هاد اللعيبه هادي. انا دابا كنقرا بلونغلي. داكشي علاش درت هنا. يعني عمروا هادشي كامل. وها نتوما دابا حيدتو 80% ديال الدوسي. من بعد ملي كنساليو هاد ليطاب ديال ارتيزي دي زانفورماسيون بيرسونيل كندوزو للمونطاني دو فورماسيون. كنوريكم هنايا دابا غنختاروا لي فاكولتي اللي غنقراو فيهم ولا المدارس اللي غنقراو فيهم. كما كتعرفوا اليبوك كنا كنختاروا 15 15 شوا. دابا هبطوا ل 7 ديال لي شوا. داكوغ غنديروا هادي. الا بغيتي كاع لي فورماسيون ديرهم هنايا غناخذوا 3 كا باش حتى واحد ما يتقلق علينا. مثلا شي واحد بغى يدير ماستر في الانفورماتيك شنو كتكتب لي مو كلي اللي غتكتب ماستر انفورماتيك ودير ريشيرش. هما لي ديبلوم كاملين اللي كاينين. انا خويا بغيت ندير ليسونس ريشيرش. ها هما اللي كاينين. نديرو ان اكزامبل. انا نختار مثلا ماستر انفورماتيك. بلا ما نختار المدينه غادي نمشي. هادو طاط ان انجليش. هادو راه بلونغلي. هادو راه كيتقراو بلونغلي وجينيرال راه كيتقراو بالفرنسي. شي با نختار شي حاجه او بيف. فوالا نختاروا هادي نكليكيو هنايا. اول حاجه قبل ما تختاروا لونيفرسيتي ديما ديروا اتونسيون مع هادي. شي واحد باغي يدخل الام 1 يعني العام الاول في الماستر راه خص تكون مكتوبه اني 1 باك بلس 4. شي واحد باغي يدخل الام 2 في الماستر يعني خصو يختار هادي يعني اني 2 باك بلس 5. اوكي ها اختاريت المدرسه اللي بغيت نسميتو. اول حاجه كنصحكم انك تدخلوا ليها من هاد لوليان وتقراو هادشي اللي هنايا. داكوغ. بون لي زانفورماسيون اللي كاينين هنا شناهي. قال لك النيفو اون لونغ فرونسي ايكيفالون ا سي 1. بحال دابا هادي ما ننصحكمش تختاروها. علاش؟ حيت باغيين سي 1 تخاف دوز تي سي اف وتجيب غير بي 2 وما يهزوكش. ثاني حاجه هادو باغيين عاوتاني ان نيفو ديال اونغلي بي 2. يعني الا عندك الطويك ولا الطوفل بي 2 بلس هاد لو نيفو هذا اختارها. سينو ما تختارهاش باش تكثر من لا شانس ديالك. داكور. مثلا هادي غنختاروها غنديرو اجوتي لا فورماسيون سيليكسيوني. داكور. كيعطيك هذيك الخضر سا دير كو لا فورماسيون ديجا اجوتي. الا مشينا هنايا فوار لو باني عندنا واحد لو باني ديالنا فيه 7 ديال لي شوا. مثلا ها هي يونيفرسيتي كنتاكدوا لا فورماسيون بيغ داتا باك بلس 4 السميه ديال اليونيفرسيتي دو تور ولا فيل فين جات. وهنايا من بعد ملي كنختاروا كاع داكشي هنايا غادي نختاروا غنكليكيو على ريديجي مي موتيفاسيون يعني اون لتر دو موتيفاسيون pour chaque université. Normalement انا كنت درت لا ميم لتر دو موتيفاسيون pour chaque université مي خاصك تبدل. مثلا تبدل تقول لهم راه هادي ديال بيغ داتا هادي ديال هادي يعني كتكتب طاق. وهنايا كتعطي ان تيتر غتكتب بحال هكا مثلا لتر
de motivation université de Tours. فهمتوا؟ الاخرى عاوتاني الموتيفاسيون الثاني غدير ليتر موتيفاسيون يونيفرسيتي دو صافي ناس كتبوا واحد لابتيت ليتر دو موتيفاسيون. الا بغيتو نقولوها لي في الكومونتير نخليها لكم، نخلي لكم هذيك بالضبط اللي كنت داير انايا، وبدلوا ليها غير السميه ديال اليونيفرسيتي وهذاك سميتو سبيسياليتي. داكور، من بعد كدير اونغيستري سي بون. دابا سالينا الاختيار ديال لي زونيفرسيتي وسالينا لي زانفورماسيون بيرسونيل. هنا كتكون صالات لا فيديو ديالنا. اي حاجه بغيتوني نهضر عليها بالتدقيق خليو لي غير في كومونتير، مثلا كتب لي غير كروس ولا جوب ايتيديون ولا بروسيدور فيزا، اي حاجه بغيتو نتعمق فيها مزيان كتبوا لي في كومونتير، انا غنوجد ليها ان شاء الله في لا فيديو جاي. الناس اللي دوا بزاف على واحد الحاجه غادي نديرها باش كل حاجه تعرفوا كيفاش كدار وامتى خاصها دار. غنخلي لكم حتى الانستغرام ديالي، دي فوا غنبدا نلوح فيه دي فوت، مثلا انا نلوح نقول لكم واش ندوي على هذه ولا هذه ولا هذه اللي فوتيتو عليها بزاف ندوي عليها ان شاء الله في الفيديو الجايه. والله الا صعيب في الفيديوهات.